السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم وصفة أفكار. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة، ودائما مع الجديد ودائما مع الوصفات السهلة وبسيطة وتحت طلب الأخوات. اليوم إن شاء الله نقترح عليكم مركز ديال الحامض. هذا المركز الحامض اللي كتطلبوا مني راه هو ساهل بزاف وطريقته جد بسيطة، وكذلك مركز ديال البرتقال والفريز. الفريز دابا ولا تيبان، يعني هاد الفواكه هادي راه ولات وقتها دابا. يعني الا كنت شريتو كميه كثيره ديروهم هكايا بهاد الطريقه هادي واحتفظوا بهم في مجمد وديروهم في العصائر تيجيو زوينين بزاف. يعني الا كانت الفواكه كتخسر لك دغيا شريتهم بكميه كثيره غديريهم بهاد الطريقه باش كتبقى يعني مده طويله. المهم كما كتشوفوا شريتينا كميه قليله باش نوريكم من الفيديو كميه قليله، نتوما ديروا اكثر. درت هنايا تقريبا فايته كيلو ديال الحامض، وكذلك البرتقال يعني تقريبا 1 كيلو، والفريز الفريز تقريبا فيه كيلو وشويه. المهم الكميه على حسب اللي عندك نتيا. شوفي غير الطريقه ديال التركيز كيفاش نحضروا المركز راه ساهله ماهله. بالنسبه للفريز كنغسلوه مزيان، يعني راه كيكون فيه ديك الثقب كيكونوا عامرين هكايا بالغبره. حاولوا انكم تحطوه في واحد البانيو وغسلوه مزيان، ومن بعد ما كتغسلوه المهم كديروا في شي شبيكه باش تحيد منه داك الماء، ولا تمسحوه. ومن بعد تقطعوه هكايا على شكل على 4. الا كانت شي وحده كبيره نقطعوهم يكونوا طريفات صغار بهذا الشكل، كنقطعوهم على 4. كنحيدوا دوك الوريضه اللي فيها حتى هي. قبل ما نديروا هذه العمليه حاولوا انكم تنشفوه، يعني ديروه في شي شبيكه راه غادي ينشف. كنقطعوه بهذا الشكل هذا، ومن بعد ملي كنقطعوه كنضيفوا ليه السكر على حسب الكميه. ما عبرت ما والو. بالنسبه لي انا عندي تقريبا 8 كيلو درت. المهم السكر غندير هاد زليفه هذه صغيره تقريبا كاس ديال كاس يكون عامر، كاس ديال العنبه هادي. المهم انا كنشوفو عامر بالسكر صافي كنحبس. غنضيف مازال السكر حتى كيتغطى مزيان بالسكر، لان السكر هو تيخليه باش كيطلق داك الماء اللي فيه تيولي بحال السيرو. غنخليوه يعني ملي تديري السكر تخليه نص نهار تيطلق تيذوب داك الفريز. اما الليله تصوبيه في الليل وتخليه للصباح تخدميه، يعني ديريه في مجمد، اولا ديريه في الصباح في العشيه تلقاه موجود. يعني هو نص نهار تيطلق داك الماء ديالو وتيولي معسل، يعني تيولي رطب. كنخليوه على جنب. كناخذوا دابا الحامض تغسلوه حتى هو مزيان، حتى هو راه فيه دوك التقيبات كيكونوا عامرين بالتراب، كتغسليه مزيان. ومن بعد نحكوه، يعني ماشي نحكوه كامل، كنحكوه غير ديك الطبقه الصفراء، اما ديك البيضه لا. كنحكوه هكايا فيما كتوصل ديك الطبقه البيضاء كتحبسي حكاكه، اما غليظه اولا ديك الرقيقه. بالنسبه ها نتوما كيجي رقيق. بالنسبه للحامض كاين البلدي والرومي، نتوما اختاروا هذا رومي، اختاروا البلدي ديك الخضر حتى هو راه زوين، اولا الصفار اولا خلطوهم بجوج. المهم قبل ما تحكيه حاولي انك تغسليه مزيان وتحاولي على يدك، لان راه صعيب هكا داك الحكاكه كتجرح. الطريقه راه سهله. كنحاولوا ملي كنحكوهم مزيان تيجيو هكايا، يعني كيجي رقيق صافي. تنخليوه على جنب. ناخذوا الحامض، داك الحامض اللي حكينا غادي نعصروه كامل. كاين الحامض عاوتاني اللي ما فيش الماء، يعني كتلقاي شويه ناشف، واخا كتشوفي حجم كبير ما تعطيش العصير مزيان، يعني تلقاي ناشف من الداخل. على حسب الاغلبيه كتلقايهم ناشفين، يعني ما فيهمش الماء بزاف. المهم انا نعصرهم كاملين. الا عندك ديك ديال الدوره دغيا دغيا، وكنحاول نحيدو ديك العظومه حتى هما ما نديروهمش. صفي ومن بعد ديريه فوق ديك القشره اللي حكينا هي هذه. ومن بعد غادي نضيفوا ليه السكر والعصير. بعد ما حكيناه غادي نضيفوا، قبل ما نضيفوا ليه داك الاضافات كامله غادي نديروا في هذا الاناء الزجاجي. بالنسبه لهاد الفواكه كامله صوبوهم في الليل، والغدا كتلقاوهم معسلين، يعني كيطلقوا داك صافي كيجيو مالوك. ها نتوما من بعد ما درنا في الاناء غادي نضيف ليه السكر. بالنسبه للسكر وريتكم هذا السكر ديال اتاي القاصح هذا، يعني ماشي مشكل راه كيذوب. واخا الا ما كانش عندكم السنيده ديروا السكر راه كيذوب. حيت الحموضه راه دغيا تذوب ديك الساعه. السكر انا غنضيف كميه كما قلت لكم. بالنسبه لي كيلو ديال الحامض ضفت ديك زليفه صغيره وزدت مازال بحال الشكل ديال الفريز صافي. وكنضيف لي ديك هذا هو هذه الكميه ديال الحامض اللي خرجت ليا من ديك العصير كامل.
يعني ما تضيفوا لا ما لا والو، بدون ماء، راه غير الحامض بوحدو. صافي تنحاول غير تيذوب داك السكر. هادشي كامل تديريه في الليل كما قلت لكم، وتخليه، وفي الغد اللي كتلقاو داكشي مصاوب يعني تعسلو، اولا تصوبوهم في الصباح، هكايا، وفي الليل تلقاوهم مصوبين يعني تعسلو، يعني تقريبا واحد نص نهار هكا كيتعسل. صافي حتى هما غنحيدو ونخليه على جنب بحال الشكل ديال الفريز، تغطيه وتخليه في شي بلاصه. صافي ومن بعد الليمون حتى هو كنحكو. الليمون اختاروا دوك اللي عندهم القشره حرشه، لان ديك القشره الجلوف القشور ديال البرتقال اللي هي كتكون ملسه ما كتبغيش تحك. خذوا ديك اللي كتكون حرشه، ماشي بحال الليمون او الحامض، كتكون حرشه دغيا كتحك. صافي من بعد ما حكيتهم كاملين عصرت الليمون. بالنسبه لليمون خرجت لي اكثر من هذه الكميه هذه، يعني ماشي بحال الحامض. الليمون فيه الماء شويه، ماشي بحال ما ناشفش. كنضيفوا السكر من بعد ما حكيناه، كما قلت لكم الكميه على حسب الكميه ديال الحامض اللي درتو او الليمون. غنضيف العصير، وغادي نضيف كميه اخرى لان خرجت ليا كميه اكثر من الحامض. صافي تنخليهم حتى داك السكر غيذوب، يعني خليوه حتى كيذوب لكم داك السكر، ما يبقاش السكر حرش. بداو تحركوا حتى كيذوب، غير تشوفوه دابا ملي كيبقى يتعسل كيذوب، ما تيبقاش داك السكر حرش. حتى انتم من بعد ما يعني خلينا واحد المده، داب لي داك السكر كامل والفريز طلق الماء. دابا غادي نطحن داك الفريز، يعني ما تبقاش داك السكر قليل، لقيتي شي حبيبات هكايا. المهم منين طحنتو مزيان، طحنوه حتى كيطحن يعني مزيان. صافي تنشدو تنديرو فواحد البواطه ونخشيه في المجمد باش كيبرد لك مزيان. وهذا هو المركز ديال الفريز، غنحطو في المجمد. الحامض حتى هو من بعد ما تعسل حتى هو يبقى ليله او تخليو كما قلت لكم نص نهار. كنصفيه مزيان، حاولوا انكم تصفيوه ما يبقى فيه والو داك القشور. وكضربي يعني عصفورين بحاجه، ديك القشور حتى هما راه غادي تستافدي منهم، حتى هما تقدري ديريهم في شي وصفات. ها هو يعني نشفتهم مزيان، يعني ما تلوحيهمش كيبقاو مزيانين. حتى هو نحطوه في المجمد داك القشور وحتى داك العصير او المركز الحامض. بالنسبه للبرتقال حتى هوايا دابا غادي نصفيه مزيان. واخا كتبان لكم كميه قليله، ولكن هذه الكميه راه كديريها يعني كتضيفيها في عصائر كثيره كتبقى لك مده لانها مركز مزيان. صافي ونديرو في هاد البواطه ونخشيه في المجمد حتى كيجمد لكم مزيان. بعد ما كتبغيو كتحتاجوا كديروا في عصائر. وهادو هما الوصفات اللي درت معكم ديال البرتقال، الحامض والفريز، كيجيو على هذا الشكل هذا. باقي خاصهم شويه يجمدوا، كلكم مره ما تيجمدوش يعني مزيان بزاف، يعني ان فيهم السكر يجيو معسلين. يعني واخا كتبغي تهزيهم ما كيكونوش قاصحين بزاف. بالنسبه للقشور هما هادو كيبقاو يعني ما تيقساحوش، يعني تقدري تهزيهم بالملعقه بيديك كيجيو مفرتين. ديريهم هكا في الكيكات، يعني البريوش اللي بغيتو يكون ملسم بالليمون كيجيو هكايا. ديريهم يعني في وصفات كثيره، شي وصفات حلوه يعني مزيانين تحتفظي بهم. بالنسبه للفراس كما قلت لكم راه ما كارمش، كيجي زوين، تقدري تاكليه غير بوحدو، ديريه يعني في عصائر في تحليات. هانتوما كيجي زوين. ديروا كميه كثيره، يعني الفريز بالنسبه لي هو ما فيش الخدمه بزاف، يعني غير كتعسليه وكطحنيه صافي. غير الحامض والبرتقال هما اللي فيهم شويه خصك تحكي بزاف ديال الليمون وتحكي بزاف د الحامض. الفريز ساهل ما فيه والو، غير تغسليه صافي وتعسليه. طريقتهم سهله. الا يعني ما كتقديش تحكي الحامض او لا هذا، يعني غير شري غير كيلو برك، كل مره ديري كيلو. وهذاك كيلو راه يعني الحامض كل مره تهزيها ملعقه وديريها في عصائر، راه ساهل ماهل. نتمنى اخواتي ان هذه الوصفات يعجبوكم. كما كتشوفوا اخواتي هذه الفواكه راه موجوده وقتها دابا، استغليها وديري فيها يعني هاد المركزات اللي شفتوا ساهلين بزاف بدون تعقيدات، من اسهل ما يكون، وكيجيو لذاذ في العصائر. إلا عجبكم ما تبخلوش اللي بواحد لايك والاشتراك في القناة والبارطاج مع الأصدقاء. مع السلامة، مع فيديو جديد إن شاء الله في رعاية الله. إلى اللقاء.